انا جاي العقيقة بتاعت اخو وماشي مطولة يعني يوم الحد على طول ماشي عشان سريع عندها مدرسة. فين بصي انا من قلب الحدث وبقولك دخول العيش مبقاش سهل فعلا. بتقفي من على النفق في اسماعيلية من على النفق ليكي بقى عقد إيجار جوا، ليكي قريب من الدرجة الأولى مش أي قريب وخلاص، قريب من الدرجة الأولى داخلينه بتعديش مش تدخلي أما والله أنا نفسي أجي راس صدر راس أي حاجة يا أختي. وأنا أطلع الرخصة المهم إن المعنى وصل. جويدة جويدر هي اللي قالت هنا مش عارف اسمه. على فكرة بقى انتي غلط وهي اللي صح، اسمه جويدر. امين يا رب يا رب. ربنا يهنيهم ولادي ويسعدهم، يباركلي فيهم في صحتهم. نورتي العيشة، الله يخليكي الله يكرمك. انا عارفة ان هو عجبتني ولا لا؟ ما عجبتنيش شوية كده، عجبتني لما كنت قاعدة في سينا أيام الجامعة، فلما عجبتنيش شوية كده نطفت قوي شفت عليها كده. أنا ذكرياتي كلها أيام الضرب والجوكوم بطخ تيخ، أيام الحظ لما كانت الساعة 5. لسه واكلة سمك امبارح، كان سمك مرجان وسمك مشوي كابوريا. عم أشرف وبنات كانوا مروقين علينا. لا كلت سمك كتير أوي امبارح، وعايز أقولك أنا ممكن نجوع مع إني منزلتش المية، بس جعانة أوي وانا هضطر لحد امتى مش هينفع اطول. لا مش هطلع من هنا بالليل عشان اصلا العيال ما تخرجش، هما كانوا بيرشحوا كده فجبتهم هنا، فالترشيح زاد اكتر وبدأ